دليل بلي ال mécanicien هذا قمة في الاتقان. 13 مليون يا مرخوف هذا خويا، شوف هذا بدون دخل لما كيفاش دخلت فينا. كنت واش قاعد تخدم هنا؟ عاونا ولا نعاونوك؟ السلام عليكم، واش كان président؟ لاباس؟ عاودتوا لها المحرك؟ عاودت révision. ال tendeur جديده، وهذه هنا نيطويتها. ميسيو، هذا ال vanne جديد سيبريميه. كيفاه سيبريميتها؟ وال électronique تاعها؟ Électronique قال لي هو سكرها. بس هذاك تبقى لك ال check شاعل داخل، check engine يبقى لك témoin شاعل. عندي من ندير، هو قال لي خليها كما. اللي يعود ما عندوش la reprogrammation وعنده check شاعل له ولا حاجه، يقرا لنا في السكانر واش خرج له، يبعث لنا في الواتساب في الرقم اللي كاين في الصفحه، ويبعث لنا ال calculateur هذا وحده برك ها. عرفني بالمجموعة بركه. GMO Groupe Mécanique العلمه، تعرف هذا العلم هذاك ال mécanicien؟ العلم معاه ما تبع فكرة ندوه من عنده، فكرة ندوه من نعم. معلم، هذا اللي قدامك ماكش تعلمو انت. والله ما سمعتكش الحاجه، واش قلت؟ قلت لك معلم، هذا اللي قدامك ماكش تعلمو انت. لا لا، انت تعلمه. نعلمك. اسمح لي. فيديو انا انت نعلمك. حرفه تهز بعد سنوات، ماهيش من نهار وزوز. كي يتفرج فيديو من الفيديوهات يقدر يهز فكرة يزيدها على الخبرة تاعو هو، تقدر تعاونه مرة من عندي وانا مرة نكشف من عندك، وهي ماشية الامورات. سامحنا الشيخ كي خرجنا la touche، هو اللي خرج la touche، قال لك تعلمت من عندك. هذا راه وليدي. ربي يبارك لك. وليدي أحسن الصغير راه اكبر منه ثاني mécanicien. احسن استثمار الشيخ انك تخرج وليدات عاقلين كي من هكا. ان شاء الله يا رب. ربي يوفقك ان شاء الله. السلام عليكم، واش كتدى؟ لاباس؟ هذه واش من السيارة هذه؟ نيسان نافارا. سكانيتها باه لقيتوا الخيط هذا ولا لقيتوا وحدك؟ لقيت واحد. هذه ما فيهاش تيربو هذه. اصحاب الحرف هنا تلقاهم مغلقين ورشاتهم، غبار كثيف جدا اليوم. السلام عليكم، هات يدك هات يدك، انت خايفه؟ واش راح يصرى لي انا كي شغل انا طبيب. هذه ثلاثة بيستونات، هذه تاكل الزيت باينه. كانت تاكل، كانت. كانت. كان في الماضي ناقص. خدمتوها صحيح؟ الحمد لله، ان شاء الله. الحمد لله يا رب. على بالك الدخان يخرج متواصل، ما كاش ديك تف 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 تف. دليل بلي ال mécanicien هذا قمة في الاتقان، لان في العادة منطقة فيها الغبار ويعمل لها révision وما كانش طف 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 طف، يدل باللي les soupapes راهم نقيين. عاودناهم. Même تعاودهم، بصح الغبرة هذيك كي تنوضها جديدة تلقاها تفويتي، كي تفويتي الهواء ما بين ال chambre وال siège في la culasse تولي تخرج تطيف هنا. هذه حالتها حاله. هذه مريقله، لاباس بها كما تقولوا. هذه حط لها البيع، شفتها لا؟ انا حاط لها البيع. وهذه قد سامك فيها؟ اعطيني 13. 13 مليون. اركاد GL ولا TL هذه؟ TL. وتنوض؟ نوضتها مريقله كلها. درك نحط لها ال batterie تنوض؟ تنوض. حط لها batterie، شوف كيف حاكم ال capot. ال capot كاع. والله هاتش شوفها مي تنوض. ندير لها. دير contact. هاي contact هي مديوره ماتن. ناشفة ناشفه. ما طلعش، مازال ما طلعش. روح حط لها شوية صوت. كثر شو لا. هذيك تنوايه هيك، روح نوض. نوض الياس، l'essence ما طلعتش برك. روح نوض. قمها قمها بقى مريق. سلام ورحمة الله، واش جبت لنا معاك؟ ها ودي راني en panne. باش en panne هذا؟ راه شوف. وكامي واش داني الكامي؟ انا ما نعرفش الكماين انا، واش بها؟ volant هذاك تحت الديرات. اها. هاي هذاك يضيع. اكبر mécanicien الله يبارك، تفرج فيك ونسمع وتقول لي. هذه يسموها البانه ولا وش هي؟ هذه la cabine. La cabine. إيه. هسنا la cabine اسيدي، هاي هاي ما حبيش تنوض، ما حبيش تنوض. هز ال capot نشوفوها les vis، هات شو ال réglo، اعطينا تورنيفيس من ثم. ها قال لك les vis، احنا مازلنا ما شخصناش العطب، ما على بالناش ب les vis ولا خاطي من les vis. نحيو يا مرخوف هذا خويا، شوف دير لنا quatrième، شوف هذا دارك وعمي في حاله. شوف السيد هذا، دز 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 قدام القدام القدام، بركة بركه، لا لا محلولين بزاف اخالي. دابا كان هبطها شوية بركة يتريكلات. دير بامور، نوض. هذاك نوض نوض نوض، هاي مبروك عليك، هاي امين، شكرا. يا ابو سعيد، بغيت نشوف وجهك حياتي، بغيت نشوف غير وجهك تاع المواعن هذاك اللي جملت المواعن. او هي في الهيوهي هذيك. في الهيوهي. اللي كي تروح فرد اسمه قاعد يسيح، ها شو ما تحط لها في الموتور؟ تاع 90000 هذاك. حط لها حاجة مليحة شوي، قلشها شوي. ماني شايف. يعطيك راس زيادة وشري له تبعها شي دوز. ان شاء الله. هذا ال reniflard نفس منه المحرك، غبار كبير. هاي دخ هاي يدور من هذه هاو باين ها. سي زيرها فوق. ها هو لا مزيره مزيره، نحيو ال reniflard. اعطينا ال treize، شوف انت من مديه الشيخ. انا من حسي بحبح. يبارك، هذه مكسرة عمي، هو يصلح، قلت له يصلح يضحك. هذا راني. نحيلو هذه، اعطينا كتاب برك، بصح تخاف هذه ولي لنا قصير ذاك. رشا شوف ندخلها وهو يعاود يقطع، كون نلقاو له tuyau كي من هذا الامور تحلت. بس بزاف خلاص. هذه من جراء كي تحط لها سائل تبريد المحرك ماهوش مليح. وين ما تعاود تخدموا. لازم يتبدل هذا. نروح عند يبيعوا الكماين هذوك بال moto vite fait، حوسنا على تويوتا. الرولوات كيما هذوما قصينا منها نص متر وركبوه مباشره، راح نستغناو على delette تاعو القديمة ومن بعد يركبها بعقله كي يروح. اكبر منه ما يجيش التويوتا تاعنا اللي للداخل يزيد يوسع. اكبر يوسع، تسمى هذا ما يجيناش هذا. تخيل معايا بعد ساعة ونص احنا نحوسوا في الجلفه من عند بائع قطع الغيار عند ال quincaillerie، درناهم كامل وما قدرناش باش نلقاو هذا ال tuyau. شرينا واحد قلنا نموديفيه، على بالي به خدمة ماشي نقية، ولكن خممنا يوصل به برك وين حب يروح ويغير ال tuyau تاعها d'origine. احنا وصلنا وهو جاب لي واحد 4 ولا 5 متر تاع tuyau اللي نقدروا نموديفيو به ويمشي به صاحب الشاحنة وما يطيحش به en panne بربي ان شاء الله، ويخليه ديما باذن الله. تسطح هاي دخلت لداخل في البلاصة هذيك، راح يبقى لنا دركا كيفاش نعوجوا ال tuyau وخلاص. مليح، بصح لازم لنا النار. ها جبت النار، بارك الله فيك. ما عندكش امال؟ كاين. خصنا غير في اللوبو تاعو شوية هنا برك، شغل درنا له شافونا باه يولي يدخل هذوك هو صح. دركا لازم يدخل اكثر حتى لهنا. ها مشات، تضرب، مشات شوية برك. راجل راجل، اي رحت ال vis فرصي هذي. علاه قاعد يفرسي la bague هذيك اللي ركبناها حنا كي بالسخانه، او قاعد يهبط فيها ال boulon. الحمد لله يا ربي. الضرب اللي ضربتهم انا بالتورنيفيس هذيك كل واحد يوليو يفوتوا. المهم خونا، واش راح نقول لك، حنا نديباني لك اذا مشاك مشاك، ما مشاكش نجيبوا liquide de refroidissement. الطاهره، انت مال ديما تهز معك سائل تبريد محرك، شنو نلقاو عندك؟ في الكيسان وقيله. تحت الظلمة لقينا واحد راهو حال، دخلنا عنده. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندك قيادة؟ هذا هذاك منتج في الجزائر، وكيفاه نعرفوه هذا اصلي ولا لا؟ والله اعلم. هذا اللي نسيني، هذا اللي تشوف فيه هذا المدور هكا كي شغل على حرف M، هذا كي تلقى هذايا اعرفوا باللي هو اصلي ماهوش مقلد. وزيد من هنا هاي نفسها بعد، ها اعطينا اساس بيد ها هو ذاك فيه، ها انا احسن منه ايطرا، هات لي هذا مقبول يا سيدي. جماعتنا خليناهم هنايا يستناونا. احمد، الله يبارك فيك، شوف كان واحد الحوايج حطيناهم في ال Q5، شوف اذا فيهم بيدون تاع ال liquide de refroidissement. هاو كاين هذاك الاحمر. والله شو اكد الصح كي عدت مش اصلي نتبهدلو. هاي اصلي اصلي، هاو فيه العلامة OK، هاي حطوا في البال. مش عارف، راني هبطت شوية. كان ناقص بزاف اخالي هذا. دورها هيك في نفس الاتجاه، هكا تولي تطلع. تطلع ايه. تطلع طلع هذه وتلقى تضرب في نفس الاتجاه تهبط. هي تعلمت حاجة جديدة. هذا بدون دخل لما كفاش تخرط فينا. والله بقى ناقصنا مال بالك، حطينا ثلاثة مازال. اي وصلت قد قد، شوف شوف شوف، وصلت قد قد وحبس. مريقل. vérifie مليح. مريقل. vérifie. مريقل. مليحه. اه مليحة. مليحة بزاف ولا شوية؟ اه مريقل بزاف، بارك الله فيك. وفيك بارك الله. شوف ربي، احنا قدامنا ال tuyau عندك، وحنا رحنا درنا الجلفه كاملة وجبنا tuyau خطيرة. انا عارف بلي عندي tuyau. وراه قال بس نستعرف بك. امنيتي باه نتلاقى بك. الله يبارك فيك. والله. الله يبارك فيك، شكرا. الله يبارك. إلى اللقاء.